نشكروا الانسان اللي يعطيك ال coup de pouce باش تنجم تدخل معناها من باب كبير. الحمد لله، معناها هذا باب ما ينجمش واحد يفوته، معناها سيد حمدي المدب اللي وفر لنا الفرصة هذه، ونحن كنا في المستوى الحمد لله. l'expérience اللي واحد خذاها مع ال bagage اللي عنده، يحاول كيفاش معناها بشوية بشويه، بالدرجة بالدرجة كما يقولوا، يدخل معناها وقاعد يقدم القدام. وكما قلت لك، الواحد ما يقفش، ديما يتعلم وديما يحاول، ديما يطمح لما خير ان شاء الله. sur plan mental، كي تبدا الناس الكل معناها تحب بعضها، والناس الكل يد واحده، والناس الكل solidaires، وال vestiaire باهي، راهو هذاك اللي يهز تيتروات. كيف كيف في staff technique، فماش حد اللي ما عجبتش حاجة يتكلم لك ولا لا لا، on est pas comme ça. l'objectif واحد والقلب معناها صافي، هذاك اللي يخلينا معناها الحمد لله، وان شاء الله ربي يبقي ستره في العالم الكل. ديما ديما ال décision ياخذها ال premier entraîneur، ولكن احنا نتعاملوا ما فماش معناها حزازيات نتاع، بالعكس نتعاملوا بكل شفافية وبكل ديمقراطيه. حتمية اللي تكون فما concurrence في l'Espérance لازمها تكون موجودة الحقيقه، باش تزيد تطلع من المستوى. تعرف اللاعبين اللي هزوا Champions League السنة اللي فاتت، ديما لازم فما حاجات اللي يدخلوا باش ينجموا اللاعبين يقعدوا في نفس المستوى ولا يطوروا اكثر. معناها ما تعرف اللاعب mentalement ينجم ينقص بعد ما يهز titre كبير كيما هذاك، يولي يدخل في الاكتفاء. معناها تهز Champions League، من غدوه لازمك مطالب باش تربح اول challenge اللي يكون قدامك. هذيك هي l'Espérance، وهذاك هو le niveau. bien sûr هذاك طموح مشروع لاي مدرب باش يشد فريق، هو يكون ال premier entraîneur. معناها ديما نعاود نقولها من بلاصتي هذه، انا بالعكس فما مدربين معناها يتقلقوا كي يصير معناها حديث كونه لا ذاك مدرب مساعد اول وذاك مدرب مساعد ثاني وذاك. ما عندناش احنا في الترجي الحكاية هذه جمله، بالعكس معناها الناس الكل نخدموا مع بعضنا. يعني حتى معين نبداو قاعدين في الطاولة يقول اسمع، راني هنا مانيش، ما تقولوش انا لا انا مدرب ولا، بالعكس. وحاجه اخرى معناها scoop المعين اللي معناها باش تعرف اللي الانسان يعرف شو يعمل بالحق. معناها انا j'apprécie برشا معين، خاطر معناها حتى كي خذا ال chance ك premier entraîneur ما تبدلش، surtout في المعاملات نتاعو قعد كيما هو. معناها هذيك الحاجة الباهيه. انا مانيش من الناس اللي نلعب في équipe ومن بعد نقول لا راني. ساعات فما جاو عباد تبدل اربعة ولا خمسة جمعيات، كل جمعية كي يمشي لها يقول انا راني من الصغر. لا لا، شوف، جمعية l'Étoile الناس الكل تعرفها، ماهيش حاجة جديدة ولا واحد ينحي خشمه من وجهه، ولكن الظروف اللي صارت، الناس اللي تعرفها الكل والعباد اللي صارت لي معاهم برشا مشاكل معناها غادي، هما اللي عكروا الاجواء وخلاو معناها الغلط الكل يرجع لما جرى باش يصلحوا هما الخطا نتاعهم هما. ولكن الناس تعرف شنو اللي صار وتعرف شكون السبب وتعرف كل شيء تعرفوه. donc الفشل نتاعهم ما يغطيوش ما يمسحوش في مجدي تراوي. التاريخ ما ينجمش يتنحى، هذا التاريخ ما ينجمش يتنحى، ما ينجموش ينحيوه، خاطر هذا التاريخ، واللي يعمل حاجة في التاريخ تقعد. جوزيف نيانغ يحط الكرة ممتازة، التسديدة، الهدف، الهدف الأول للترجي العاصمة. مجدي التراوي يفتح باب التسجيل، التراوي يسجل بقذيفة الأهداف. جيت l'Espérance اللي هي معناها بالنسبة لي أنا معناها ما فيش نقاش، ناس معناها des grands messieurs الحقيقه، وناس اللي وقفوا معايا، وانا مانيش قلت لك ما ننكرش الجميل، وجمهور الترجي معناها جمهور عزيز برشا عليا. كرة تلعب داخل منطقة جزاء، والثاني يأتي، الثاني، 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 مجدي تراوي، مجدي تراوي العائد لتشكيلة الترجي. شفت معناها انسان يخدم قلبه وربه في الترجي التونسي، on dirait معناها فما ناس تعرضني في الشارع، معناها تربح كان محبة الناس اللي يكذب عليك، حتى اللي غلطت معاك ما يسالش. 2000%، ما غير ما نفكر، 2000% sans hésitation. زاد كي شوف تمشي في الشارع وجمهور الترجي، تشوف المحبة نتاع جمهور الترجي، c'est ما تشريش بالفلوس. انا معناها من بعد fin de compte نقول الحمد لله ذاك اللي ربح. نقول لهم ميرسي اللي ساندتوني وانا لاعب، ميرسي كيف كيف وانا تو موجود في الاطار الفني نتاع الترجي التونسي، ميرسي اللي انتم واقفين مع l'Espérance ومع جمعية معناها مع المئويه هذه، الدفع الكبير. ما ننساش les sensations الكبار، ما ننساش les titres اللي هزيناهم بالدفع زاد نتاعكم انتم.